بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. بالنسبة للمصنف الدرس الدوال الأسية الإمبيرية حساب النهايات، نبداو بأول نهاية اللي هي عندنا ليميت نتاع إكس طونفيغ إكسبونونسيال ناقص إكس زائد واحد على إكس أس ثلاثة زائد خمسة. نحاولو كيف كمل هذا فيغ بلوس انفيني. كما العادة بحساب النهايات، أول حاجة كندير هو أنني نعوض. أنا ملي كنبغي نحسب ليميت في لانفيني بصفة عامة، في لانفيني نتاع أ إكس أس إن زائد بي إكس أس إن موان زان إكسيتيرا حتى مثلا واحد العدد، وهنايا مثلا سي إكس أس مثلا إن حتى هي كذلك، يعني دالة حجية على دالة حجية. اش كنمشيو كنكتبو الليميت نتاع إكس طونفيغ لانفيني أكبر أس على أكبر أس، وحتى ناخدو الأكبر أس هنا والأكبر أس هنا، ناخدو نحسبو. دونك إلا حسبنا أكبر أس على أكبر أس، يعني غادي نجيو نحسبو الليميت هنا نتاع ناقص إكس زائد واحد على إكس على بويسونس ثلاثة زائد خمسة، نحسبوها هي الأولى شحال بطاتينا بلوس لانفيني اللي هي الليميت نتاع أكبر أس على أكبر أس اللي هي ناقص إكس على إكس على بويسونس ثلاثة اللي هي بغات تختزل الأس، غيبقى لنا هي الليميت نتاع إكس طونفيغ بلوس لانفيني نتاع ناقص واحد على إكس أس اثنان. إلا عوضنا بلوس لانفيني اللي هي شحال؟ هي واحد على بلوس لانفيني أس اثنان هي بلوس لانفيني، واحد على بلوس لانفيني هي صفر، دونك صفر موان بالضبط. غيبقى لينا اش؟ خاصنا نعرفو اشنا هو اكسبونونسيال صفر. حنا اي عدد اس صفر هو اش؟ هو واحد. اي عدد اس صفر دونك اكسبونونسيال اس صفر اللي هي واحد. دونك هادشي واحد لان الليميت نتاع هادشي هو شحال؟ هو صفر. ساهله ما فيهاش حتى شي حاجه. نمشيو للنهايه الثانيه. الليميت الثانيه هي ليميت إكس طونفيغ إكس تؤول إلى إكسبونونسيال إكس على إكس أو كاري. أول حاجة أني غادي نحسب، نحسب هادي واحد جوج ثلاثة، المهم ماشي مشكل. بلوس انفيني، بلوس انفيني أنا النهايات اللي عندي الليميت نتاع إكس طونفيغ بلوس انفيني تاع إكسبونونسيال إكس هي بلوس انفيني، و الليميت نتاع إكس خاصني ديما نحطها قدام عيني. أنا منين نبغي نحسب الليميتات نكون عارف هادي هي اش. ملي كنبغيو نحسبو الفرع على نهاية الإكسبونونسيال كنمشي نحسبو إف لي إكس على إكس، دونك هذا تيعطينا بلوس انفيني لأن الإكسبونونسيال دايرة بحال هاك، هو فرع على الجميع اتجاه محور الأراتب، وبالتالي يعني الليميت نتاع إكسبونونسيال نتاع الدالة إف لي إكس على إكس هو بلوس انفيني. هذا يعني أنها مقارب، ماشي مقاربة، هي فرع على الجميع اتجاه محور أغازير. دونك نحاولو نديرو هكا، نحاولو نطيحو في هاد النهاية، وهادي عندها جوج ليميتات بلوس انفيني بنفس الطريقة. إكسبونونسيال إكس على إكس أس إن بصفة عامة هادو جوج هما بلوس لانفيني. واخا نطبقو هادشي هنايا، نحاولو نطيحو في هاد الليميتا بلوس انفيني هي إكسبونونسيال إكس على إكس أس اثنان ناقص واحد على إكس أس اثنان. هادي هي عندنا، طحنا في هادي هادي اش كتساوي لنا؟ اش كتساوي لنا هاد النهاية أس اثنان قلنا هي بلوس انفيني، و الليميت تاع إكس طونفيغ بلوس انفيني تاع ناقص واحد على إكس أس اثنان هي شحال؟ هي واحد على بلوس انفيني ناقص واحد على بلوس انفيني أو كاري هي صفر. دونك هادشي هو بلوس انفيني، لأن شرح أو ميم طون نفس الشيء كنخرج نهاية. ندوزو ليميت، هادي رقم جوج هادي رقم ثلاثة، خرجنا واحد دابا جوج دابا ثلاثة، نعتذر على الترتيب. الليميت نتاع إكس طونفيغ بلوس انفيني أو موان انفيني. دابا غنحاول ندير كاع الليميتات اللي تيكونو عندنا، نتاع الصفر، نتاع بلوس انفيني، نتاع موان انفيني، نتاع
اكس طونفيغ زيرو اكسبونونسيال اكس ناقص واحد على اكس تاعي كاع هادو كاملين غنديرهم باش ما نفوتو حتى واحد. يعني الا عطاك شي حاجه وخدمتي هادو كون اكيد غادي طيح في وحده منهم. بينا نحسبوا اول حاجه نعوض. خاصني نعرف اشنو هي الليميت نتاع اكس طونفيغ موان انفيني اكسبونونسيال اكس. حنا اش كنعرفوا على الداله اكسبونونسيال؟ الداله ان هي الداله العكسيه الاكسبونونسيال. دونك الليميت نتاع اكس طونفيغ زيرو نتاع ان اكس هي شحال؟ هي موان انفيني. دونك العكسيه مادام هي الداله العكسيه ديالها، دونك اشنو هي موان انفيني؟ شحال بلاطيك؟ حيت العكس ديالها بلاطيك هي صفر، وبالضبط صفر بلس. دونك الا عوضنا هنا بموان انفيني هي شحال؟ هي زيرو. وعوضنا هنا بموان انفيني هي زيرو. دونك اش غيبقى ليا؟ هي زيرو ناقص واحد على زيرو زائد جوج اللي بغاتينا ناقص واحد على جوج. دونك هنا زائد ماشي مشكل، هدا عطينا زائد ولو ناقص ماشي، ولكن خليها هادي كلهم لأن الليميت تاع اكس طونفيغ بلس موان انفيني اكسبونونسيال اكس هي صفر. نمشيو للنهاية الرابعة. ليميت اكسبونونسيال اكس اكس أس 2 زائد 3 اكس ما عقلتش شنو هاد النهاية. هادي بلس انفيني نعوضو تاني بلس انفيني اكسبونون. كنعرفو واش كنعرفو على الليميت نتاع اكس طونفيغ بلس انفيني. عوضنا هي اش؟ هي بلس انفيني. دونك اش غيبقى لك؟ غيبقى لك لتحت غناخدو الدالة الحججية، غناخدو اكبر اس. الا عوضنا غيعطينا هي بلس انفيني. دونك بلس انفيني على بلس انفيني شكل غير محدد، فورم انديتيرميني. دونك خاصنا نحاولو نديرو ابشارمون، خاصنا نحاولو نطيحو في النهاية من النهايات الاعتيادية باش نطيحو. قلنا حنا الا كنحسبو في البلس انفيني كنحسبو شي ليميت بلس انفيني، دونك خاصنا نطيحو في الليميتات اللي عندي في بلس انفيني لا غير. دونك خاصك تفكر في شي ليميت اكس بلس انفيني. دونك نحاول كاينه هادي بلس انفيني، وكاينه هادي راه هي بلس انفيني، وكاينه الليميت تاع اكسبونونسيال اكس على اكس حتى الاس ان كاع حنايا هادي هي شحال؟ هادي هي بلس انفيني. دونك نحاولو نعملو. دونك منين بغينا نديرو اكس أس 2 نحاولو نعملو باكسبونونسيال تحت نحيدو هادشي. دونك حنا هذا منين فورما ديتيرميني نحاولو نستغلو سبورا هي الليميت نتاع اكس طونفيغ بلس انفيني اكسبونونسيال اكس نحاولو نعملو باكس أس 2 غيبقى لنا هي واحد، ولا عملنا باكسبونونسيالنا غتبقى لنا 3 على اكس. دونك هاد الشيء اش غيعطينا؟ هاد الشيء غيعطينا هو اللي اس جوج غيعطينا هو بلس انفيني. مادام هذا بلس انفيني اش غيبقى ليا؟ خاصني نحسب الليميت نتاع هذا. الليميت نتاع اكس بلس انفيني نتاع واحد زائد 3 على اكس هي شحال؟ هادي هي صفر هي واحد. دونك واحد في بلس انفيني هي شحال؟ بلس انفيني في واحد اللي هي بتعطينا بلس انفيني. لأن نمشيو للنهاية الأخرى اللي كتقول لينا اش كتقول النهاية الأخرى؟ يلا شي واحد وصلنا الخامسة. الليميت نتاع اكس طونفيغ بلس انفيني اكسبونونسيال دو اكس على اكس على بيسونس 3. نحاولو نعوضو غادي تعطينا لانفيني بلس انفيني على بلس انفيني هي شكل غير محدد. خاص الا بغيت نفكر في النهايات اللي في بلس انفيني كاينين عندي جوج. الليميت نتاع اكس طونفيغ بلس انفيني ديما كنعاود ماشي مشكل باش نحفظو ويرسق لنا هادشي ان شاء الله. وكاينه واحد الليميت اخرى بلس انفيني اللي هي اكسبونونسيال اكس على اكس هادي اللي هي بلس انفيني. حاولت ندير اكس كبيره اكس كبيره انا نفهمو علاش. لاحظ
دابا الا بغات تمشي خاص تكون اكس كبيره طونفيغ بلوس انفيني. دونك واحد العدد هذا اللي هنا تكون غاديه ليه تكون اكس غاديه لهذاك العدد بلوس انفيني باش ناخذوا نفس العدد اكس على اكس. لاحظ هنا اش عندنا اكس شحال اكس، وهنا اش كاين وسط ليكسبونونسيال دو اكس. دونك خاصني نطيح في دو اكس. حاول تربط البال، غادي دير اكس هي شحال، هي جوج اكس صغيره. الا كانت اكس صغيره غاديه لبلوس انفيني، عوض هنا بلوس انفيني، بلوس انفيني في جوج يعني اكس كبيره غتمشي حتى هي، غتمشي حتى هي بلوس انفيني. ولكن انا هنايا خاصني تكون عندي جوج. دونك جوج اشنا هو العدد اللي يمكن دير ليه جوج باش يعطيك أس 3. عندنا 8 هي شحال، هي جوج أس 3. خاص إلا بغا يكون أ أس 3 و بي أس 3 باش نرفعوهم بجوج أس 3 خاص هذا يكون عندي أس 3. دونك غير خصني واحد العدد هنايا أس 3 باش نجمعوه هو وهذا في الأس. منين نجمعوه هو وياه في الأس نقدر ندير هاد إكس كبيرة بحال بحال. لاحظ مزيان. دونك هنايا هي الليميت نتاع إكس طونفيغ بليس انفيني. مازال ما نوضع اكس، هذا غير ضغطو هنايا قدامي باش نعرف اش فين ندير، اللي هي اكسبونونسيال جوج اكس على 8 اكس على بويسونس 3. فاش ضربت هنا في 8 خاصني حتى هنا نضرب في 8 ما ننساهاش. ضربت هنا في 8 حتى الفوق نضرب في 8. شحال 8 هي جوج أس 3. 8 هي جوج أس 3. دونك كي غادي تولي ليا الليميت غادي تولي ليا بحال هاك اكس طونفيغ بليس انفيني اكسبونونسيال جوج اكس على جوج اكس على بويسونس 3 فاش في 8. هادي اش وضعنا حنا هي الليميت. هادشي كيساوي هي الليميت اكس كبيره طونفيغ اش بليس انفيني اكسبونونسيال اكس على اكس أس 3 هي شحال في 8. هادي هي شحال، هادي اش كنعرفو عليها الليميت نتاع اكس كبيره على اكسبونونسيال اكس على اكس أس 1 هي شحال، هي بليس انفيني. دونك بليس انفيني في 8 هي بليس انفيني، لأن انتهت النهاية. نمشيو للنهاية الثانية. النهاية الثانية اللي هي ليميت إكس طونفيغ إكس تاع أولو إلى موان انفيني. نحاول نشوف موان انفيني حتى هي موان انفيني 3 إكس ناقص واحد إكسبونونسيال إكس. حاول تعوض، إلا عوضنا هنا بغينا نلقى موان انفيني و إكسبونونسيال موان انفيني. شوف أنا كنحاول ما كنحفظش موان انفيني بحال كنقول إكس أس ناقص واحد. هادي هي شحال، إلا كانت ناقص واحد كتولي هي واحد على أ أس واحد. دونك إلا هبطنا هادي لتحت غادي تولي هاد أس موجب، نديرو ليها بحال هكاك بتولي هي واحد على إكسبونونسيال بليس انفيني. شحال إكسبونونسيال بليس انفيني هي شحال، هي بليس انفيني. دونك واحد على بليس انفيني هي واحد على بليس انفيني هي شحال، هي صفر. وحتى إكسبونونسيال موان انفيني تنعرفوها ديريكتومون هي صفر. كاين اللي كيعرفها، ولكن لو حلت انايا خاصني نسلك راسي. دونك هادي موان انفيني هنا صفر في موان انفيني هي شكل غير محدد. موان انفيني فيه صفر فورما ديتيرميني. دونك خاصني نطيح في شي نهايه في موان انفيني وعندها شكل محدد. الليميتات اللي في موان انفيني ديما تنفكر بحال هكا، كاينه اكسبونونسيال اكس هادي صفر، و كاينه الليميت نتاع اكس طونفيغ اكس اكسبونونسيال اكس في موان انفيني شحال، هادي هي شحال، هي صفر. وكاينه واحده اخرى حتى هي بحالها بحال هادي، هي كاين هنا الأس موان انفيني ماشي بلوس انفيني موان انفيني اكس أس ان اكسبونونسيال اكس. دونك انا خاصني نطيح وحده في هادو. هادي خدمتها عطاتني فيها فورما ديتيرميني، دونك خاصني نخدم شي وحده في هادو. نحاول نشر بعدا نشوف واش بغا يعطي ونشوف واش غنطيح في شي وحده ثاني اخرى في هادو بحال هادو. يعني هي 3 اكس اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال اكس. نعوض هنا ولاحظ مزيان اكس اكسبونونسيال اكس في موان انفيني هي شحال، هي صفر. دونك هاد النهايه شحال، هي صفر. وهذه هي شحال، هي صفر. دونك تحط في النهايه محدده وكون شحال غيعطينا هادشي كامل هو صفر، وغادي تقول لي ان الليميت نتاع اكس طونفيغ موان انفيني 3 اكس اكسبونونسيال اكس هي صفر، حيت عدد في صفر هي صفر و اكسبونونسيال موان انفيني هي عكس منها ماشي مشكل هي صفر. غندوزو النهايه 7.
هنايا 7 اللي هي كتقول لنا ليميت اكس طون فيغ زيرو موان واحد على اكس اكسبونونسيال واحد على اكس. شوف الا عوضت انايا تدبر لي هنا واحد على اكس وهنا واحد على اكس. لاحظ مزيان هاد واحد على اكس الا عوضت انايا فيه زيرو اش غيعطيني اكس طون فيغ لاش بتولي كتمشي لا عوضت فوت هادي بتعطيني اش غتجي موان انفيني ياك. دونك ها شوف هادي كاملها نعتبروه هو اكس. هاد اكس لاش مشى منين عوضتو هنا عطاني موان انفيني اكسبونونسيال ديريكتومون. ها وهادي باش عوضت واحد على اكس باكس. واش هاد النهايه كنعرفها ولا ما كنعرفها؟ لاحظ نعاود بشويه عليا. هنا عندي واحد على اكس واحد على اكس ندير كاع انا نظر اكس كبيره تساوي واحد على اكس صغيره. اكس صغيره لاش غاديه زيرو بلو زيرو موان. دونك لا عوض زيرو موان اش غيعطيني هي اكس كبيره لاش غاديه واحد على زيرو موان. واحد على زيرو موان هي شحال؟ هي موان انفيني. دونك هاد اكس كبيره لاش شحال غتولي كتساوي لنا؟ اكس كبيره غتولي كتساوي لنا هي موان انفيني. دونك شحال فين تتمشي؟ كتمشي موان انفيني. اوكي مزيان. واخا الكتابه ما تنكتبوش انا درتها باش تصلح بها تفهم اشنا هي معنى التعويض حيت كاين البعض ما كيفهمهاش اشنا هي نظر. دونك نحاولوا هادشي اللي عندنا دابا ليميت جديده. قال لنا اكس كبيره ياك ماشي اكس صغيره اكس كبيره لاش غاديه الموان انفيني. واش هنايا عوض عنا هاد واحد على اكس هي اكس كبيره اكسبونونسيال تاع واحد على اكس شحال هي اكس كبيره. هادي اللي هي نهايه معلومه اللي هي زيرو زيرو بلس. واخا نمشيو للنهايه اللي تبعها. النهايه اللي تبعها هي الليميت نتاع اكس طون فيغ زيرو اكسبونونسيال جوج اكس ناقص واحد على تلاتة اكس. اشنا هما الدواء اللي عندي انا كنعرف داو الاكسبونونسيال اللي الليميت نتاعهم في صفر. ديما هكا كنفكر كاينه وحده اكسبونونسيال ما تزيد هي اكس اكسبونونسيال اكس اللي هي صفر. وكاينين هادي جوجات بحال بحال تنحاول نكتبهم في سطر واحد بلس انفيني بلس هي اكس على بويسونس بلس ان على بويسونس اكس. هادي على بويسونس ان هذا راه اكس عند اكس اكس وهادي اكس اكس وهادي راه ان. هادي هي شحال؟ هادي هي صفر. اعتذر هنا في موان انفيني. اما في صفر صفر النهايات اللي عندي في صفر اسمح لي ليميت نتاع اكس طون فيغ صفر هي شحال؟ هي اكسبونونسيال اكس ناقص واحد على اكس ناقص صفر. هذا هو الاشتقاق. دونك الدالة الاكسبونونسيال هي هادي الا درتي لها الاشتقاق اش بتعطيك؟ هي اكسبونونسيال اكس هو الاشتقاق نتاع في اكس اكسبونونسيال اكس اللي هي دونك الا حسبنا الصورة نتاع صفر اعتذر نتاع صفر هي شحال؟ الصورة نتاع صفر هي شحال؟ هنا هي واحد. دونك اشنو هي الليميت نتاع اكس طون فيغ زيرو نتاع اف لي اكس ناقص اف لي زيرو على اكس ناقص زيرو الدالة اش اف لي اكس اكس طون فيغ زيرو بلس نتاع اش بالدالة هنا وضعنا هي اكسبونونسيال حيت معرفة على ار. اف لي زيرو لا عوضنا هي ناقص واحد على اكس. هادي شحال خرج لنا الاشتقاق نتاع حيت الليميت ديال هادي كتساوي الاشتقاق كتساوي اف بريم دو زيرو هي شحال؟ هي واحد. دونك هادي هي واحد. هادي يعني معلومة وحاولت نبينها اللي ما فهمش يعاود يردو. هادي هي واحد. دونك هادي هي واحد انايا خاصني نحاول نطيح فيها. دونك خاص يكون هنا خاص يكون اكس نجي ندير نضع اكس كبيره شحال كتساوي جوج اكس. دونك حتى هنا خاصني نلقى جوج اكس. دونك الا درت هنا جوج شوف نجيو للليميت نتاع اكس طون فيغ اكسبونونسيال جوج اكس ناقص واحد. غادي تخرج لنا هنا واحد جوج اكس. هاهي شحال ضاربين هنا في جوج اش غتخصك؟ واحد جوج قسم عليها.
دونك هاد جوج حاول جرها هنا حدا هاد 3. هاد جوج اللي ضربنا نديروها تما. الا كانت اكس طونفير صغيره لزيرو اكس كبيره اش غتمشي؟ عوض جوج في صفر هي شحال؟ هي صفر. دونك اكس كبيره اش غتمشي؟ هي صفر. هذا هي كنديروها، ما كديرهاش في ورقه باش تفهم غير زيرك. دونك درتي نضاح، نجيو هادي نكتبوها باكس كبيره، الليميت نتاع اكس كبيره غتدير طونفير زيرو، لقينا زيرو اكسبونونسيال اكس ناقص واحد على شحال؟ على 3 على جوج. يعني الا ضربناها في المقلوب غادي تطلع غتولنا هي جوج على 3. هاد 3 على جوج يعني في المقلوب، وهادي هي شحال؟ هي اكس كبيره. وحنا اش كنعرفوا على هاد النهايه؟ ها هي شتيها هي هادي هي واحد. دونك هي جوج على 3 في واحد اللي هي جوج على 3. ونكتفي عند القدر، الى حصه قادمه ان شاء الله.